السلام عليكم الاخوات، مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله غادي نصايبوا واحد الوصفه ديال البرد او الحساسيه او الربو. المهم هذه الوصفه كتصلح لكل شيء، وصفه طبيعيه وصحيه ومغذيه في نفس الوقت. كما كنعرفوا هذا الجو ديال الخريف والبرد كيتميز بالامراض وكيتميز بزاف ديال الفيروسات وكتقلل فيه المناعه. واليوم ان شاء الله الوصفه اللي غادي نديرو غادي تساعدنا على هذا الجو اللي كنعيشوه ديال الفيروسات وديال البرد، وكذلك كتقوي المناعه هذه الوصفه. وان شاء الله نتعرفوا على المكونات. وهاد الوصفه راه حنا لبينا الطلب ديال واحد الاخت راه مريضه بالربو او حساسيه الصدر اللي عايشه فيها، وطلبات منا الوصفه ديال الدقه. واليوم ان شاء الله غادي نحطوا لها الوصفه، وراها سهله ماشي صعيبه، مكونات ساهلين متواجدين في اي بيت، راه متواجدين هاد المكونات وساهلين. راه بعض المرات كيكونوا المكونات بساط وغير قدامنا وحنا ما كنعرفوش الفوائد ديالهم والقيمه ديالهم. غنتعرفوا على المكونات. عندنا هنايا الكرموس اليابس 200 المهم رابعه ديال الكرموس 250 غرام، وعندنا الثومه شي 3 ديال الريوس ديال الثومه هكذاك، وعندنا كذلك الزعتر. كما كنعرفوا الزعتر حتى هو راه مزيان لهذا البرد وهذا الجو. وعندنا زيت الزيتون، وعندنا ربما تشوفوا هذا الشيء ما غاديش تعرفوا شنو هو. عندنا هذا المرجان ديال زيت الزيتون او الدرد او كل واحد شنو كيقول ليه. هذا فاش كنطحنوا زيت الزيتون راه هذا كيتستى لينا في القراعي او الباده، كيبقى لينا كيتجمع لتحت. هذا يعني كما نقولوا البقايا ديال زيت الزيتون. هذا حتى هو فيه واحد الدواء كبير، واحد البركه كبيره، واحد الخير كبير. ما نبقاوش نرميو هذا، نبقاو نستافدوا منه. هذا المرجان او الدرد او كل واحد شنو كيسميه. ودابا غادي ندوزو نصايبوا الكرموس. انا غادي نقيها، غادي نغسلها ونقيها، وغادي نديرها بالكسكاس تفور. ومن بعد ملي تفور فاش غادي نديرها تفور ان شاء الله، وغادي نرجع. ومن بعد ما درنا الكرموس ديالنا تفور، دابا غادي ان شاء الله نصايبوا الثومه باش نديروها حتى هي تفور. كنخليو الكرموس حتى كيقرب يطيب، حتى كنقيسوه بالفرشيطه اولا بالموس، كنلقاوه راه بدا كيطيب. عاد غادي نضيفوا له الثومه كنخليوها غير 4 دقائق، ما كطيبش بزاف، 4 ديال الدقائق صافي نطفيو عليها. كما كنعرفوا الثومه راه الجهد ديالها الا طابت راه دغيا كتمشي لها الجهد، مخصهاش تفوت 5 ديال الدقائق في الطياب. وبالنسبه للحساسيه راه كاين عده اعشاب راه كتنفع للحساسيه ديال الصدر والربو. وكاين كذلك زيوت اللي هي زيوت فعاله مجهده بزاف. كما قلت لكم كاينه زيوت، كاين زيت الكاليبتوس راه مزيان بزاف للحساسيه. كاين زيت النعناع كذلك. هاد الزوج ديال الزيوت راه مجهدين وراهم كينفعوا بالنسبه للناس اللي عندهم الربو، وراه مزيان حتى للناس اللي كيستعملوا الرابوس حساسيه ديال الصدر. داك الزيت نستعملوه على شكل قطرات، بحال 4 ديال القطرات اولا 5 كنديروهم في معلقه وكنبلعوهم كنسرطوهم. هذا هو الاستعمال ديالهم. ولا كندهنوا بهم الصدر، ندهنوا بهم المنطقه ديال الانف. هذا هو الدور ديال الزيت، وراه كيحل يعني التنفس بواحد السرعه كبيره وقويه. زيت النعناع وزيت الكاليبتوس حنا ما نستعملوش بجوج مره، وانما نقدروا نستعملوا غير زيت واحد. الا توفرنا زيت الكاليبتوس نستعملوه، ولا توفرنا كذلك زيت النعناع نقدروا نستعملوه بديل زيت الكاليبتوس. وما بالنسبه للزيوت، اما الاعشاب كاين الزعتر، كاين البرداقوش او المرددوش كل واحد شنو كيسميه، كاين ازير، الزعفران الحر، كاين بزاف ديال الاعشاب بزاف. الزنجبيل كذلك، وعرق السوس، القزبر حبوب. هاد الشوب كاملين راهم مزيانين للحساسيه. الشوب كلها راه كتصلح للحساسيه. كاين كذلك السمن الحار من الاحسن الا كان ديال المعيز.
يكون حار وقديم حتى هو كذلك راه مزيان الانسان ياكلو. طيب به البيض او لا يضيفو في الشوربه او لا. ايوا نتمنى ان شاء الله هاد الاخت الله يشافيها اللي طلبات لنا الوصفه. وهاد الاعشاب هادو تستعملهم بحال شكل الشاي. هاد الاعشاب يوميا تشربهم واخا ما توفروا لهاش كاملين، واخا غير 2 عشبات 3 تقدر تستعملهم. طيبهم على شكل الشاي وتشربهم. ومن الاحسن يكون في العشيه ماشي في الصباح او لا على الخوا، ولا يكون في العشيه الوقيته ديال الاستراحه مورا الغداء مورا العشاء. تقدر تشرب كاس مورا الغداء كاس مورا العشاء، وغادي ان شاء الله ينفعوها باذن الله. ونتمناو لها الشفاء ونتمناو الشفاء لجميع المرضى ان شاء الله. كاع اللي مريض بشي حاجه الله يشافيه. وبالنسبه للثومه راه بوحدها كافيه الحساسيه ديال الصدر. انا راه كناكل غير الثومه بوحدها وكتنفعني، غير الثومه بلا ما تضيفوا لها حتى شي حاجه. الانسان الا قدر ياكلها من الاحسن ياكلها خضره، الا قدر ياكلها خضره واخا غير 2 فصوص ديال الثومه في النهار راه كيدير واحد الفرق كبير وكيعالجوا بزاف ديال المسائل. سبحان الله انا الثومه كنت كناكلها خضره وعالجت لي بزاف ديال المشاكل، منها الامساك منها الغازات منها بزاف ديال الحوايج انا اكتشفتها في الثومه. واستعملتها حتى انا للضيقه. حتى انا جوج مرات كانت انا ما عنديش الضيقه مزمنه، وانما واحد الوقت كنت استنشقت الماء القاطع او الماء الحار واش شنو كيسميه، وهذاك صافي بلع لي الصدر ديالي ما خديتش نرد النفس. ودرت غير الثومه، كليت 4 ديال الفصوص ديال الثومه خضر وصافي في البلاصه تحليت التنفس ما بقيتش نبلع. والشفاء كيبقى من عند الله سبحانه وتعالى كما كنقولوا دائما. وهاد الاعشاب راه ربي جعلنا فيها بزاف ديال الفوائد، خصنا باش نعرفوا نستعملوها. الثومه سبحان الله انا ملي اكتشفت فيها الدواء وليت كنستعملها في اي حاجه. كنستعمل الثومه حتى في البيض. الصباح الا كنت غادي نفطر بالبيض راني كندير فيه الثومه وما كنقليهاش في الزيت، كندير كلشي في البارد بارد في بارد. كنضيف الثومه نكب عليها الزيت ندير البيض عاد كنشعل البوطه وكنخلط داكشي غير خفيف صافي. وكنفطر بها. كتكون الثومه باقيه شاده الجهد ديالها ما كنقتلهاش بالنار باش كنستافد منها. وكنلقى فيها بزاف ديال الفوائد كما قلت لكم، راه عالجت لي بزاف ديال المشاكل الثومه. ونتكلموا دابا على هذا، راه ما غاديش نضيفوه حنا مع الوصفه، وانما هذا الاستعمال ديالو بوحدو. الاخوات اللي كيعانيو اي حد كيعاني من الحساسيه ديال الصدر او الربو، المهم اي حاجه كيعاني منها الانسان سواء الغازات سواء مشاكل في المصران، المهم هذا راه دواء كبير. هذا المرجان ديال الزيت او الدرد او كل واحد شنو كي باش كيتعرف. المهم هذا الاخت اللي كتعاني من الحساسيه تشرب معلقه في الصباح، معلقه كبيره في الصباح ومعلقه كبيره ملي تجي تنعس، 2 مرات في النهار. معلقه كبيره في الصباح على الخوا ومعلقه كبيره ملي تجي تنعس. هذا كيتشرب صافي ما غاديش نخلطوه مع الوصفه، راه غير سيت باش نذكروا بوحدو. بالنسبه لكاع الانسان اللي كيعاني بشي حساسيه ديال الصدر او لا شي حاجه اللي ممكن ما ذكرنا الضيقه، المهم الامساك، راه هذا كينفع بزاف. راه فيه بزاف ديال الفوائد. دابا غير راني ما مستحضرش كاع المعلومات، راه غير جربوه ان شاء الله وغادي تلقاو عليه بزاف ديال غتلقاو فيه بزاف ديال الفوائد وديال الشفاء ان شاء الله باذن الله. هذا شرب معلقه في الصباح ومعلقه ملي تجي تنعس. الاخت اللي طلبات لينا الوصفه الا توفرتي على هذا، راه دابا موجود في الرحا. دابا وقت الزيتون هذا تمشي للرحا واخا يبيعوه لك شريه، راه دواء كبير وما غاديش تلقايه بشي ثمن. هذا راه غير كيترمى، هذا المرجان ديال الزيت راه غير كيرميوه. تاخذيه من الرحا او شي حد يجيبو لك وشربيه معلقه في الصباح ومعلقه ملي تجي تنعسي وان شاء الله. والثومه حاولي تاكلي الثومه، نصيحه مني. شتي لوا بديتي الثومه ان شاء الله غادي تبراي، وراها فيها بزاف ديال الفوائد. الثومه راه مزيان غندخلها في شي وصفات اخرين ان شاء الله، راه مزيانه للبرد، مزيانه بزاف ديال الحوايج. راه الثومه راه داخله حتى فواحد الوصفه ديال الروماتيزم، مازال ان شاء الله غادي نحطها لكم في هاد الايام تقريبا ان شاء الله. الثومه فيها واحد السر عجيب الثومه سبحان الله. انا اكتشفت فيها بزاف ديال الفوائد الثومه، دابا راه ما كتخطانيش الثومه. وبالنسبه للاعشاب اللي ذكرت للاخت شربهم على شكل شاي كما قلت لها، الا زرعت القزبر راني ما ذكرت لهاش الكيفيه ديال الاستعمال ديالها،
هي كتمشي مع التوابل. زريعه القزبر طيب بها، ديرها مع البيض، ديرها مع اي حاجه طيبتها كتضيف لها. المهم هي كتمشي مع التوابل الزريعه ديال القزبر. ها هي انا راه عندي ديما في الكوزينه ما كتخطانيش، راه حتى الا طيبت غير البيض راه كندير فوقو زريعه القزبر، وفيها بزاف ديال الفوائد زريعه القزبر. ودابا غادي هي الثومه والشريحه ديالنا من بعد ما طابوا. الثومه راه خليتها ما طابتش انا بزاف، غير واحد شويه راه طفيت عليها. كما قلت لكم انا كتعجبني الثومه تبقى بالفوائد ديالها، ما كنبغيش نطيبها بزاف. ودابا غادي نطحنها، غادي نزيد عليها زيت الزيتون وغادي نطحنها بالميكسور، واللي بغى غير بالفرشيطه يمسها غير بالفرشيطه. دابا انا بغيت نطحنها على حساب الوليدات الصغار باش يقدروا ياكلوها، لان كنعرفوا ما كيتعجبهمش الثومه، ما كيبغوش ياكلوا الثومه. وانا غادي نطحنها مزيان باش تندمج، غادي نضيف لها زيت الزيتون وغادي نطحنها. نستمر هكا شويه شويه حتى كيندمج لينا الخليط. طحنوها مزيان باش ديك الثومه ما تبقاش باينه. زيت الزيتون كنضيفوه غير شويه بشويه باش ما تجيناش دايره زيته بزاف. كاين اللي ما يبغيش الزيت بزاف ما يكثرش الزيت، من الاحسن يدخل فيها كاس ديال الزيت. ولا ما قدرش على الزيت بزاف يقدر يدير كاس قل ربع. وهاني من بعد ما طحنتها دابا ضفت لها الزعتر. الزيت ما داتليش كاس كامل، خليت تقريبا قل من نص كاس قل. دابا ضفت لها الزعتر وغادي نخلطها. وهاد الوصفه راه مزيانه حتى للدراري الصغار الا فيهم الكحه اولا فيهم البرد، ضاربهم البرد للصدر، راها مزيانه بزاف للدراري الصغار، وراها مفيده للكبار وللصغار. هاد الوصفه هادي الانسان يديرها وماشي شي حاجه اللي هي صعيبها ويخليها في الدار، بقى ياكل هو وياكل الدراري الصغار معاه، كل الكبير والصغير. وراها مزيانه بزاف. ناكل معلقه صغيره في الصباح ومعلقه صغيره مورا الغدا، معلقه صغيره في الليل. ايوا ان شاء الله نتمنى الوصفه تعجبكم وغير جربوها، راه سهله كما قلت لكم، ماشي شي حاجه اللي صعيبه. الثومه والشريحه راه موجوده، ونصايبوا هذه الوصفه لينا ولوليداتنا، راه صحيه ومغذيه كذلك. كنعرفوا الكرموس فيه بزاف ديال الفوائد، فيه الحديد، فيه الطاقه، فيه الثومه كذلك راه فيها بزاف ديال الفوائد، وراها انتيبيوتيك. الثومه بداتها راه انتيبيوتيك. وجربوها، وكما قلت لكم تكال 3 المرات في النهار، معلقه صغيره في الوقت. ونتمنى ان شاء الله تجربوها، ونتمنى للاخت اللي راه مريضه الشفاء، وجميع المرضى المسلمين ان شاء الله يشافيهم، الله يشافي ويعافي كل الكبير والصغير يا ربي. ونتلاقاو في شي فيديو واحد اخر ان شاء الله. مازال نحط لكم وصفات نتاع هذا الجو اللي راه الجو ما راهش مزيان صراحه. راه كلشي مريض، الكبير والصغير راهم مرض الكحه وهذا الشيء ديال الصدر. راه كاين عده مكونات وعده وصفات ان شاء الله نتعرفوا عليهم مع بعضياتنا. والسلام عليكم.